البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ قرب شي رمضان ولا باقي؟ ان شاء الله اليوم غندير واحد الكيكه ديال التفاح كتجي زوينة وخفيفة وظريفه وسهلة ومهله كما العاده. donc غنحتاجو جوج بيضات. انا عندي هنا البيض صغير، نتوما الا كان عندكم البيض ديروا غير جوج بيضات. انا عندي هنا البيض صغير، donc غندير ثلاثة البيضات، كاس ما عامرش ديال السكر، نص كاس ديال الزيت، وكاس حليب دافي. ونحتاجو الخماره و vanille ونحتاجو شوية الملحه. donc البنات، نطرب البيض مع السكر ونعاود نرجع لكم. donc البنات، نزيد نص كاس ديال سنيده. ما تنساوش البنات الملحه، قبيصه ديال الملحه. انا البنات درت ثلاثة البيضات كما قلت لكم، درت في الاول جوج شفتو زدت وحده. نطربها شوية وعاد نزيد الحليب يكون دافي. donc البنات، نزيدو الحليب. ونطربوها شوية ونعاود نرجع لكم. بعد ما طربنا كلشي، حنا عندنا الغرض في هذا الكيك ما كيجيش طالع، ما كيجيش منفوخ. علاش انا قلت لكم جوج بيضات؟ الا كان عندكم بيض كبير ديروا غير جوج بيضات، البيض صغير ديروا ثلاثة البيضات. donc بعد ما طربت كلشي غنضيف طحين، نضيف شوية بشوية. كلشي كيطيح. الخميره ديال 16 غرام، خليط يعني يكون ثقيل وما يكونش خفيف. ديالي غندوز ان شاء الله نقطع التفاح ونرجع لكم. donc البنات، الكيكه ديالتي هي هذه، ما كتجيش طالعه بزاف وكتجي زوينة. donc غناخذ confiture ديال المشماش. وندهنوها به ونزينو بالكوك من الفوق، ولا اي حاجة بغيتو تزينوا بها زينوا بها، نتوما الاختيار ديالكم. ها هي البنات كي كتجي البنات زوينة، غير جربوها ما غتندموش عليها. ونتمنى الكيكه ديالي تعجبكم، ونتمنى اي وحده شافت الفيديو دير لي like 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 like، واللي باقا ما تابوناتش معايا تابونا. ومرحبا بكم البنات، وشكرا لكم على التعليقات الزوينة اللي كتخليو ليا، والهلا يخطيكم وتهلاو لي فراسكم ان شاء الله مع وصفه اخرى.